نعم، إذا سنلتقي هنا. سنرى الجزء الثاني من درس الذرات والأيونات. ألا هما الأيونات بالفرنسية لي زيون. إذا بالنسبة لكم يقدر يجيكم هذا الاسم غريب، مازال الذرات سمعتوا الاسم ديالو في التامنة، ولكن بالنسبة للأيونات كيبان اسم غريب، ولكن سنتعرف عليه وسيبدو لكم سهلا جدا ولا يوجد أي صعوبات في هذا الدرس. نعم، إذا قد يحدث لظروف معينة، إذا هذه الظروف معينة ماشي المستوى ديالكم باش تعرفوها حتى الجذع المشترك، ولكن قد يحدث لظروف معينة أن تكتسب الذرة بعض الإلكترونات أو تفقدها. إذا يقدر تضيع شي إلكترونات ويقدر تجبدها، إذا تجيبها من شي ذرة أخرى. إذا بالنسبة للهيدروجين كما كتشوفوا هنايا كيتكون من إلكترون واحد. لظروف معينة داك الإلكترون كيمشي ليه، إذا كتولي ذرة الهيدروجين فيها غير نواة، وبالتالي يصبح ذرة الهيدروجين أيونا، حيث أنه فقد إلكترونا وشحنته تصبح زائد أ. وهنا نرى ذرة الهيدروجين تفقد إلكترونا وتصبح أيونا موجبا أي كاتيون، ونرمز له بH وحدها زائد. إذا حيت فقدت إلكترون واحد. لو أننا لقينا شي ذرة أخرى فقدت إلكترونين كنديرو 2 زائد أو 3 زائد على حسب ماذا لدينا. إذا مثلا Ci بالنسبة لذرة النحاس فإنها تفقد إلكترون تصبح Ci 2 زائد. إذا بالنسبة للأيون سالب هنا لدينا هنا الكلور. الكلور شحال عنده من الكترون؟ عنده 17 الكترون. هادو كتبقى معلومات دائما كتعطى في اسفل ديال التمارين. اذا عنده 17 الكترون، هذا ناقص او ناقص او الى اخره. اذا شحال غيكون في النواه؟ زائد 17 او. هذا العكس، هذا ما كيضيعش الكترون، بالعكس هذا كيكتسب الكترون اذا من شي ذره اخرى. اذا حتى تعرفوا نتوما من بعد علاش. اللي مهم اننا نفهموا شنو هو بعد الايون. كيكتسب الكترون، كيكتسبو اذا وكيولي عنده هنايا شحال؟ 18 الكترون، يعني ناقص 18 او. 1 2 3 الى اخره، ناقص 18 او. الا جينا نشوفوا الشحنه الذرات ككل، اذا ناقص 18 او زائد 17 او، اذا كتساوي ليا ناقص او. واش مفهوم؟ علاش؟ حيت اكتسب الكترون. ديما التذكير بالنسبه للايون النواه ما كيطرى ليها والو. اذا لاحظوا مزيان، ولات شحنه، اذا ولات شحنه هذه الذره سالبه، اذا ما ولاتش ذره، ولات ايون سالب. ايون سالب، وكنقولوا ايون سالب او انيون. وباش غنرمزوا ليه، حنا عارفين الرمز ديال ذره الكلور هي سي ماجيسكيل ال مينيسكيل، ثم كنزيدوا اذا كونه اكتسب كنزيدوا ناقص، حيت اكتسب العكس ديال هنا. اذا وقت ما اكتسب الكترون ناقص، شي ذره اخرى اكتسبت 2 ناقص 2 وهكذا. اذا هذا هو الفرق بين ايون موجب وايون سالب. اذا الان نتمنى نكون شرحت لكم هذه الفقره. نمر للفقره المواليه. إذا بعدما تعرفنا مبدئيا ما هو الأيون، نتعرفوا الآن على شنو هما أنواع الأيونات اللي كاينين. إذا بالنسبة للأيونات هناك أيونات أحادية الذرة، يعني فيها ذرة وحدة، بحالاش مثلا بحال دوك اللي شفنا سابقا. أو مثلا كنقولوا أو 2 أو Cl ناقص. هناك أيونات أحادية الذرة أخرى مثل Ce 2 بليس. اذا Ci 2 بليس. وهنايا متعدده الذرات، يعني شفتوا في الثامنه الجزيئات. شنو هما الجزيئات؟ هما مجموعه من الذرات مرتبطه بين، بحال H2O اللي هي الماء، بحال CO2 اللي شفتوا في الثامنه. كذلك كاينين ايونات متعدده الذرات. لاحظوا هنا مثلا OH ناقص. هاد ناقص راه ديال كلشي، ماشي غير ديال H. اذا OH ناقص، ثم H 3 او زائد. هادو دابا ايون اذا بحال شي جزيئه ولكن فقدات ولا اكتسبت. اذا هنا او اش ناقص اش 3 او زائد. اذا هنايا طبعا اكتسبت وهنا فقدت. اذا اشنو اللي كيتعطى بزاف في الامتحان المحلي؟ كيعطيكم بزاف ديال الايونات متعدده الذره احاديه الذره، وكيقول لك حط كل وحده في بلاصتها. اللي خصنا ننتبهوا هنا مزيان انه كيعتمد على انه واش عارف شي معلومات. يقدر يحط لك انت Ci 2 بليس وانت على اذا
كتشوف واحد جوج كتقول هذه راه متعدده الضرر، وكتحطها في متعدده الضرر. لا، خصنا ننتبهوا ان هذا ماجي سكيل وهنايا ميني سكيل، هذا ماجي سكيل وهنا ميني سكيل. اذا متعدده الضرات ملي كنشوفوا اكثر من حرفين ماجي سكيل. اذا او ماجي سكيل، اش ماجي سكيل، اش ماجي سكيل، او ميني سكيل. اذا يكون هناك كذلك اس او 4 2 ناقص. اذا هادو حتى هما متعددات الضرر. شوفوا شحال من حرف ماجي سكيل، جوج، هنا جوج وهنا جوج، كاين حتى 3 4 الى اخره. اذا الا شفنا غير واحد ماجي سكيل اذا راه احاديه ديال الضرر. اذا هنا نتمنى انكم فرقتوا ما بين احاديه الضرر ومتعدده الضرر، وتعرفتوا على انه كيفاش تفرقوا بين هاد المسائل فاش كيكون ميني سكيل وماجي سكيل باش ما تلفوش. مزيان. اذا هذا هو المثال ديال الايونات. اذا هنايا غادي ننتقلوا الى الصيغه الايونيه للمحلول. اذا باش نتفقوا، اذا هنا كاين محاليل مائيه في المختبر. محاليل، اذا دوك المحاليل بحال كبريتات النحاس، محاليل كتكون غير في المختبر ديال الكيمياء. قد يكون لونها عديم اللون، ازرق، كاين بحال داك المحلول اللي شفتو ديال نيترات الفضه، تكونوا شفتو حتى في علوم الحياه والارض وعده محاليل اخرى. اذا هاد المحاليل ما بقيناش مثلا نبقاو نكتبوا محلول نيترات الفضه او هنا محلول كبريتات النحاس، خصنا نديروا لهم الرموز. اذا باش نديروا لهم الرموز، شنو هما الرموز ديالهم؟ عامه المحاليل اللي كتستعمل في المختبرات ديال الكيمياء كيكونوا فيها ايونات موجبه وايونات سالبه، وكنديروا بين قوسين وبينهما زائد. مثلا هنا عطيتكم مثالين: محلول كبريتات النحاس الثاني. هذا المحلول ديال كبريتات النحاس الثاني اذا افترضت ان هذا هو المحلول ديالي، كيكونوا فيه محلول ايونات ديال الكبريت اللي هي SO 4 دو موان. اذا SO 4 وهذه دو موان. اذا ثم النحاس هو Ce2+. اذا البلاير ديال Ce2+ والبلاير ديال SO4 دو موان. اذا معنا تقريبا اعداد مهوله كنلقاو ديال الايونات في هذا المحلول. اذا كنبداو دائما بالايون الموجب وكنشوفوا الايون السالب، وكنشوفوا ملي كنساليو واش متوازنين الشحن، عندك جوج زائد جوج ناقص، اذا متوازنين. اذا هذه هي الصيغه الايونيه ديال المحلول. هذا نشوفوا من هنا الدروس وقدام بزاف ديال المحاليل. اذا هذه هي الصيغه ديالها. كذلك محلول كبريتات الهيدروجين. اذا كبريتات دائما هو الكبريت SO4 2 ناقص هنا، ثم ايون هيدروجين هو يكون على شكل H زائد. ما كايناش شي حاجه سميتها H2 زائد. اذا الهيدروجين عنده واحد الالكترون هو اللي كيفقدو، اذا H زائد. اذا كيفاش هادي ندير هنا عندي زائد وحده وعندي جوج ناقص. ما الذي يدل على هذا؟ الا خليته هكا يعني ان هذا المحلول فيه شحنه يعني مكهرب، وطبعا ما يمكنش حيت المحلول عندنا منعدم الشحنه. اذا خصنا نوازنوها، كنوازنوا. اذا عندنا جوج ناقص هنا زائد، كنديروا 2 زائد. اذا كيفاش كيكون عندي هذا المحلول؟ كيكون عندي SO4 2 ناقص مقابل جوج ديال H زائد H زائد، عاوتاني SO4 2 ناقص H زائد H زائد، ودواليك. اذا سلسله من هادو اذا كيتكرروا. اذا مقابل كل 2 ناقص كيكونوا عندي جوج ايونات ديال الهيدروجين. اذا هذه هي الصيغه الايونيه للمحلول. وغادي نشوفوا عده محاليل اشهرها اذا المحلول حمض الكلوريدريك ومحلول الصودا. نعم، اذا انتهى درسنا لهذه الحصه. نتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناه ديالنا باش توصلوا بالجديد. كذلك ما تنساوش تشاركوا في لاباج ديال الفيسبوك كذلك. وما تنساوش كذلك الا بغيتوا الدرس غادي تلقاوه في الاسفل في المرفقات، اذا باش تراجعوا عليه الا بغيتوا تستافدوا اكثر. نعم، شكرا.